مرحبا، خلونا نبلش، قصدي نكمل ال game. طيب حنعمل هون end turn. Meeting a friendly Manjadon. Let's see what's they have. عندهم مدينة جديدة هون، ممكن نجيب Whispering Stone ونحاول انه نعطيهم اياها. هل في وحدة تانية؟ اظن ال Whispering Stone بتكلف وحدة بس بيعطيني. طيب بسيطة، خلينا هلا من هذا الموضوع. تعال لك قبل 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 هاد حيعطيني special province، هاد اللي هو mines وال grant كذا، ما بدي هذا الشيء، ما بيلزمني هون. okay، اصلا ما فينا غير نبني مدينة واحدة بسبب ال limitation او الشيء اللي هو عاملينه بهي الدور، واللي هو fine. طيب تعالوا نجي نحاول نطلع على هي Sky Watch outpost، ما بعرف شو. طيب خلينا نروح نقاتل هدول. and بيلزمنا جنود جداد. خلينا نعمل مجموعة جنود جداد بالمدينة، لأنه الوضع سيء الصراحة. حنروح على تحت ونروح هون على هامر ديب، بلش نبني شوية أشياء. نعمل هون هاد و bath house، وبعدين حنشوف شو ممكن نعمل كمان. مبدئيا ما راح كتير شد على هاي. هون بدنا نشوف شو ممكن نعمل. حنعمل halberdier. okay، steel shaper، children of the mountain، بيعمل steel blast. طب واحد، ما في فلوس. طيب نشتغل على الفلوس هلا كمان لقدام. ايه قلنا بدنا ننزل هادول ونقاتل هدول. صح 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 صح. تعال، هذا حيجي لهون. تعال هون، هو عم يحاول يحرق لي الارض هون. هلا بنشوف شو ممكن نعمل لحتى نشيله. شلون بدنا نصلحه؟ هذا قاعد عم يكسر. repair $50، بس في hostile. okay، material refinery، city structure، knowledge income، select new research. حلو، هنعمل steel fury chant، all friendly units lose all stack of كذا. ممكن نصرف ال mana وخليه يعمل reroll، بس لا انا حناخد هاي. هون outpost founded. خلينا نعمل palisade walls. هذا صار عندنا ال Archon blood وعندنا tranquility pool. okay تمام، هدول الاشياء بيعطونا بوانس، هذا ما له داعي. new empire skill points، هاي province improvements grants bonus 1 for each adjacent province improvements of the same type. حلو، هون instantly gain 2000 gold. هاتوا هات ابوهم كمان. طيب هات ننزل تحت. شو عندنا كمان اشياء في هاي؟ All your units and cities gain plus 2 vision. ما في داعي. حننزل تحت وحنجي على المدينة. حقول له هذا 1 2 3 و3 من هاد. نحاول نظبط الجنود تبعنا، وهذا حيروح لهون. هلا هون في طرقات، فالمفروض يصل بسرعة. You have been denounced. شايفينك، شكرا. وهذا كمان مو طايقني ليه؟ Negotiation، boost allegiance، withdraw، مدري شو. okay، Sky Watch هي الثانية، المدينة الثانية عم تزبط معنا. هذا has been insulted، message received. By all means continue. This person preference empires with vassals. Negotiate, magic material, treaties, open borders. هتزيد ال relation، province claiming. okay نعمل هاي. لا هاك sorry. كمان وحدة. teleporter pact، هذا بيسمح لنا ناخذ اراضي بعض، مو اراضي بعض يعني بنقدر نبني جنب الاراضي تبع الجيران. وهون كمان teleporter pact، it's a deal. بيقدر يستعمل ارضنا. حلو، هلا هذا هون شايفين هدول units level 1، بدي شيء احسن. You think befriending Skywatch help you secure it will be my empire above all. طيب ماشي. هي الفكرة انه نحن عم نحاول نظبط علاقتنا مع هاي. راح اعمل هون pronouncements back negotiate treaties، هدول خالصين. طيب حنعمل gift، نعطيه 72 ذهب. وهون فينا نسحب units من الرالي، هدول مثلا بنصير نقدر نجيب ال serpents وال storm scale وهدول بتشتريهم بالفلوس. بس طبعا قديش عنا؟ عنا 15، sorry عنا 4 points، يعني فيني اخذ 2 من هدول، انه كل واحد من هدول 2 points. فحنقدر نوزعهم، مثلا اخذ هاد وهاد واقول له اشتري لي اياهم، بدي لي اياهم على ال throne city. هذا اذا انت حابب تجيب جنود وما بدك تبنيهم بنفسك. طيب هلا هذا هيك. Outpost produced، هذا ححط watch tower. هاد حنعمل، هذا لسه عم يبني. okay حنجي هون ممكن نجيب hero جديد، خلينا نجيب hero جديد. ولا واحد من هدول حلوين، كلهم ما حلوين. تعا هاي archery ما ما بلا، يلا. هذا هيك لانه عنده اللي هي حلو. هون auto combat. هذا نعمل له repair. هدول 3 heroes سوا طلع هيك. Your ruler has leveled up. هذا صار عنده level تاني. حنعطيه warding bond. Damage sustained by the friendly target units is transferred to the unit. بصير بتاخذها لإلك. هذا شو بيعمل؟ Attacks. okay spirit damage. اظن spirit damage بتعمل attack زيادة على ال undead، بس نحن ما عندنا هي المشكلة هون. Draining blade، warding blood bond sorry. وهون حنعمل هاي وحقول له defense. حلو close. في عندي حدا تاني بتلفل؟ لا هني هدول 3 وامورهم تمام. طيب هلا هاد خالص. نعمل upgrade للمدينة. حناخد هذا forest، new bounty. اوه capture great bird nest. هون اللي بيروح هون بيعملها بياخد شيء. okay ما بدي هلا، it's fine. طيب pronouncement، negotiate، cancel، defensive pact، it's a deal. خلينا نظبط كمان اشياء. Share vision، it's a deal. ما هي الفكرة انه نعمل alliance معهم. Negotiate treaties ما حينفع. Goodbye. okay. ايه صحيح، اذا بدنا نعمل propose alliance شو فينا لازم نعمل؟ هو هاد. It is too soon. 10 turns. okay. بعد 10 turns ممكن نعملها. ليش لا؟ نعمل search جديد على شغلة جديدة. حناخد شيء artificing، هذا اللي بيخلينا نعمل أسلحة وأشياء. أنا I like this، على الأغلب رح أخده. حنشوف شو كمان. Tome of the Construct، فينا نعمل constructs هون. لا نكمل لقدام. خلينا نعلي صوت اللعبة شوي كأنه كان واطي نتفه. هاد Fae حيعطينا phase، ما بدي phase وبطيخ. Tome of Winds، gain boost of speed. لا حناخد هاد Tome of Artificing، artifacts. Yes. Unit enchantment، هذا حيعطينا يقوي الناس اللي بت shield. Bolt repeaters at start battle gain 2 bolt on the attacker side until the end of battle. Iron Golem. بما انه بيبنوا اشياء وهيك. طيب هذا هون خالص. Spell ready to cast، summon lesser spirit، ما بدي. okay هيك تمام خلص. يلا بما انه انا هون هدول حيعملوا heal لانه بالمكان النظيف. تعال مع هاد وانت روح. خلينا نطلع نعمل شوية missions برا. Track population for 90، لا ما بدي. Hammer Deep has finished. هنعمل Farmers Guild، only one guild allowed per city، already مبني اظن. لانه عملنا ال guild الثاني. okay فهمت. حنعمل هلا هون Builders Quarters، counts as quarry، واذا كان جنبه quarry حيعطينا 5 production. فاذا طلعنا وين في quarries، في هذا quarry، فممكن نحط هذا هون وبصير كانه هون quarry، وبصير بفيد انه بدعم ال production. حنصير نبني اسرع. نشوف شو في كمان اشياء. في golem mine، هذا counts per adjacent quarry، spawns an iron golem on their، هذا counts as a mine. المشكلة ما عندي mines، فما حستفيد كتير. خلينا نشوف شو في كمان. Central quarry، هذا اظن اللي بنيناه صح؟ لا هذا builders quarters. طيب central quarry حنحطه هون، وهون حجرب اعمل quarry تاني. يلا outpost، وهذا خالص. Stone wall، other ruler started a war، هدول الاثنين دخلوا بحرب مع بعض. كويس، خلينا يلتهوا ببعض. وهون خالصين. هذا لسه cooperation. Okay هذا اذا رحنا بحرب بصير بفوت معنا بشي حلو. هذا لساته شغال. Message received، هذه زعلانة. Sure، مع السلامة. هلا المهم انه نخلص الموضوع ال alliance قبل ما يكون ال seals راحوا لحتى نقدر نفوز. Ravenous visitants، aftermath. Okay هدول راحوا الوحوش الكبار، ما بعرف ما شفت ولا واحد منهم. Good to know. Other rulers made defensive pact leads to alliance. Okay هدول الاثنين عم يتصالحوا مع بعض. Negotiation update the free cities، open border. حلو، هدول قاعدين عم نظبط امورنا معهم. مع السلامة. هذا شو عنده؟ هذا عنده شغل. شو رأيك تطلع لفوق وتروح تعمل لي شوية اكشن هون؟ تعال حارب هدول. هدول شكلهم قوايا كتير بس مو مشكلة، هلا بنظبطهم. او نقتل هدول مثلا، منه بنلفل شوي. في هون عندك هذا ال moles، هون بانين outpost قصص. New Empire Development Skill. اها. Have to change to war. Okay. Answer call to war. Call against Serena. I accept. يلا علقت الحرب مع كل العالم. هذا undeliver كمان كمان war. طيب. Called an ally to war. Nemu. They have 3 turns to respond. Call to war accepted. Okay قبل انه تفوت معي بالحرب. وهون علقت كمان حرب كمان، وهذا مدري شو. هذا انتهت ال rivalry لانه ما عدنا ضد بعض. A treaty has been broken. Yeah, sure. ال alliance بعد 7 ادوار. طيب okay، معناها لنروح نعمل حرب هون. هاي ال outpost تبعه نكسر له اياها بما انه قريب. عنا war مع 3 هلا. هلا بس المهم انه شو نحاول نظبط الجيش تبعنا. هلا هو عم يتظبط تحت الارض بالمدينة. هذا حنعمل له camp، خليك هون نام. Okay iron golem. Afflictor range unit create miasma ومدري شو. لا siege magic حلو، هاد حيلزمنا anyway. هون هذا الشيء حنبني بعد هذا ال hall وال blacksmith، بعدين arcane institute. شوي شوي حنكبر المكان، وهذا حنعمله forge tower. بعدين حنزل معه، نبلش نحط دفاعات احتياط مشان اذا هجموا علينا نكون جاهزين. طيب هذا watch tower. Other rulers declared a friendship. okay هدول صاروا مع بعض. A treaty has expired. هذا bounty ما بيهمني. Massive underground. The underground is bigger than. okay الخريطة تحت أكبر من الخريطة فوق. nice. Outpost has a watchtower. حط هاي هيك. okay هون ما بنحتاج لهذا spells اصلا. A bounty has been posted. You have 20 turns to capture the bird nest. ما مشوار. A free city has declared a war on you. هدول كلهم مع السلامة، شكرا. طيب حرب عامة كلها كلها هي هيك. طبيعي جدا هذا الشيء يصير، بس المهم انه ما يجوا يدمروا لي مدينتي، هذا المهم. هلا احتمال اني اروح ودي جيش احطه بال outpost احتياط لحتى نسكر على المدينة تبعنا. Meeting productive Colwell. مدينة جديدة. I accept. نعملها معا معاهدة. نبعت لهم whispering stone، بس كيف بدنا نبعتها؟ هون cost of founding new city. ليش؟ Declared an unjustified war. ما عملنا هيك، بس يعني خلص fine مثل ما بدك. Force march، لا لا no. A bounty has been posted. Decline. Actually, I accept your bounty. I start the siege. هلا لما تعمل siege شو بتعمل؟ بتيجي بتقول add siege project وبتضيف هون الاشياء اللي بدك تستعملها. مثلا راح احط له منجنيقات لحتى نصيده، حنقول انه كسر الحيطان باستخدام هاي. وهلا حننطر بس شوي لحتى نقدر ننفذ ال siege تبعنا، لانه بياخذ وقت مو دغري بيخلص. هذا خلص. هون فينا ناخذ ارض جديده، حنحط quarry لاني عم ببني هدول، فهدول حيفيدوني انه نظبط الامور. Hostile army. هلا في عنا armies تحت هون. قلت لحالي لا. طيب منيح. Guild Master Willa Strongmouth of Free City of Silo. okay هي هذا جديد امامهم. Fricka has captured the seal. ليك والله جيش هون. طيب جيب هذا هيك وهذا هيك. خلينا نحط هون. راح اطلب هاي، حقول له جيب لي جيوش تعملنا تظبط لي الهاي. ما بعرف اذا يقدروا يوصلوا بسرعة. 2 turns. okay هدول حيجوا هون دغري. هات close. الدور الجاي حنعمل هاي. هدول حياخدوا ال seal. هون حنعمل هاد. نعمل barricade. دقيقة شوي. فينا نعمل quick؟ ما بظن. ايه hurry production. وهذا hurry production. ما عندي فلوس. خلص fine. Outpost. هذا مشان ناخذ القطعة اللي جنبه. طيب ناخذ ال mana هون. طبعا لازم اقتل هذا لاخذ ال mana كامل. حلو. وهون هذا ال production ما حنقدر نعمل فيه شيء. I propose an alliance. It's a deal. هلا السؤال هو لازم نطلع سيرينا برا. okay فمفهوم. هلا بنحاول. هذا مين؟ هذه سيرينا. طيب اذا هيك معناها الدور الجاي حننزل ونحاول انه نضربهم. المفروض انه مدينتي تقدر تسيطر على الوضع. عم يقرب شوي شوي، لساته واقف برا. Hurry production. هذا ما حيمشي الحال هيك. تاخذ اللي بدك اياها. Siege magic. Okay هناخذ artisan certification. هذا حيقوي الهي. Has withdrawn to the astral void. شو يعني ماتت؟ Sure. لا بجوز ماتت وبترجع بتعيش. You can have a new bounty, capture seal هون. Cancel. انا بجيبه بنفسي، ما بدي bounties. طيب هذا attack. ايه capture outpost. وهذا حنرجعه ننزله لتحت، وحيروح يحارب نيمو تحت، من بما انه حبت تجي تضرب لي مدينتي. Sorry، سيرينا. نيمو صديقتي مو ضدي. فينا نعمل objective. هذه small city. هدول الثلاثة لازم فكهم عن الجيش إذا بدنا نجيبهم. Okay، سيرينا has captured her first seal. عاملهم مو seals هن الاثنين، خليهم يتعتروا معلش. اها. راح يمشي الحال. Has denounced his damaging effect on relation with of AI rulers with according to مدري مين. Okay. هذا الثاني كمان فوق قاعد عم يتقاتل مع عم يحاول ياخذ لي اراضي من فوق، بس مو مشكلة. عليكم سحب سحب. مشكلة انا اذا هاجمته هلا ممكن اتبهدل. هي Godir's aid. You receive message from King Aster Gold. هذه واحدة من الشخصيات اللي أنا لعبت فيها زمان. Mountain King, I receive a word about your campaign in this realm. I'm impressed. Currently, I cannot accommodate your arrival, but I will welcome the aid of in the future. Is added to your recruitment pool. Okay, تمام. هاي واحدة من الشخصيات القوية اللي كانت بالأول تساعدني. عندي enter retreat. انت اعمل camp هون. هذا انتظر. اعمل space. Your domain is being invaded. انتظر شوي معلش. اوبا auto. Okay هذا عم يتقاتل مع هاد، خلينا نعمل auto هون، حيقتله. والله قتل هاد، احسنت. Scout. okay هذا الجيش جاهز وهذا الجيش جاهز، واذا فتنا عليهم هيك هن اقوى مننا بشوي، ما بعرف اذا حنقدر نعملها ولا لا. ما فينا retreat. طيب هلا السؤال، هلا حيعلقوا هدول مع بعض ولا لا؟ Another ruler denounced. نعمل شي جديد، نعمل armory، نعمل هاي، نعمل هاد. workers guild، خليهم يشتغلوا. yes، وهون حنعمل هاي ونقول له بلش تعمل لي bastion. اثنين، هدول الجنود القوايا كتير، ممكن نستعملهم لحتى نصد الجيش تبع سيرينا. هذا هون لاحقني بده يقتلني. مات ال scout اخيرا، راح، لقد ذهب مع الريح. طيب هلا سيرينا لسه عم تمشي، تعال نشوف شو صاير هون. والله هي المعركة هون شغالة، بس ما بعرف هل فيني نفوت عليه ولا لا. تعرفوا شغلة؟ Let's do this. حننتصر. هلا في قائد، اثنين قائدين هون، إذا قتلناهم ممكن ننزل ال morale تبع الجماعة بس بشكل جيد. oops sorry. عم يطلعوا حيوانات. طب قرب قرب كمان. أو ايوه حلو كويس، ال defense شغال ماشي. هلا نبلش الضرب. هاد warding bond damage sustained by target is transferred to this unit with 50% reduction. فاذا حاسس في واحد عم ينأذى ممكن استعمل هاي. هلا نعمل هاد واعمل هيك واقول له اضرب لي هدول كلهم ب fire. او انا ضربت تبا. فينا نعمل undo. خلص fine مشي الحال. هلا هون اذا عملنا هاي miasma nature ما بعرف شو. okay fine، لا ما بدي. تعال هذا حيعمل retaliate على مين؟ على هاد. حيضربني 9، حاضربه 22. طيب هاد اذا نحن هذا already عمل الحركة تبعه، خلينا نسحب هاد taunt. هذا حنعمل له taunt وهيك سحبنا لعنا. هذا حيروح ويعطي الضربة على راس هاد. حلو، هاد حيضرب بالسهم. هذا الجديد conjure animal. لا خلينا نقرب لتحت ونضرب حدا من هدول هيك. انت حنعمل بهاي لقبل كل هاد خلينا نعمل rock blast. خلينا ننزله على راس شي حدا. هذا هون. احسنت. على مين؟ على مين؟ على هاد. هذا عنده fire weakness. Steel blast عنده resistance، ما حنضرب هاد، حنضرب حدا تاني. فعلى الاغلب خلينا نعمل warding لحتى نساعد هدول. وهاد move strength from steel حياخد 8 health. هذا حيعمل defense. حنعمل ward لبعض. طيب هذا شو قصده؟ هذا حيضرب هون 1 2 3، والمشكلة عامل defense لحاله. وهذا هيك خلينا نخلص من هدول على السريع. طيب هلا هاي 90 على 85 على هاد، ما كتير فظيع بس ما مشكلة. راح اعمل ward لحتى نظبط جيشي هون، وهاد حنعمل فيه attack دغري على الاخ. هلا دورون نشوف شو حيعمل attacks. ما قدر يعمل كتير. او رجع له health ه. تبا. Ow. هاي القتالة مو ظابطة ابدا. يا كان لازمني جيش ثالث قبل ما اعمل الغباء هذا. طيب هذا 90. هاي اذا عملته take flanked، هدول ماتوا. طيب هنعمل هي على راس حدا. مين هاد؟ هاد rock blast على هاد. ماشي next unit. هذا attack على مين؟ على هاد على طول. طيب fire، لا steel، steel blast، steel blast على هاد، وانتم مع السلامة على طول. انت تعال من ورا وطعن لي هذا بظهره. Yes. طيب انت يا استاذ حتعمل ward لتحميلي هدول، وانت حتعمل back stab على هذا شي شغله quick stab. لا ما حيمشي الحال. نعمل rotate، نعمل move sprint لورا، بعدين سهم عهاد. حلو. نار، نار عمين؟ بدنا حدا ياكله عن جد. هاد في assassinate، slight chance of instantly killing an injured target. تعال نجرب. Yes. هيك صح. Can't use ability for 3 turns. It's fine. ما صابه miss. طيب okay. على مين، على مين، على مين، على مين حنعمل هاد shield wall او هي damage sustained to the target friendly unit is transferred. Okay هذا هيك. الثالث وينه ليكو؟ طيب خلينا نخلص من هاد. حاضرب هاد نأذيهم مزبوط مشان ناخذ شوية، يعني نظبط حالنا. وهذا هون melee strike خالص، وهذا هون done. هلا هدول حنجيبهم ونلف على ورا من هون، منه كمان بصير نقدر نعمل الحركة، يعني انه نقدر نسيطر على الوضع من هاي الجهة. قتل واحد، مو مشكلة، المهم ال heroes تبعي شغالين، هذا المهم. ايوه. او حلو. هلا حبيت انه اي حدا عم يضربني عم ياكل ضربة بالمقابل. طيب هاد can't use for 2 turns. رح اعمل move وبعد لهون. معلش خليك بعيد. وهلا هذا من بعيد حاضرب على هاد. ننزل له ال health تبعه. لو سمحت حل عني. هذا اول. تعال نسيطر على الوضع. okay shoot على هاد. خلينا ننزل له health على الاخير. هلا هاي ال rocks حننزلها على راس شي حدا. هو هي السيرينا هون. هذا هيك، لا هذا حيرجع لي health صح؟ حلو منيحة. next. ما بعرف اذا حفوز ولا لا، بس الوضع سيء. قتله. اوw هذا ال hero اللي جبته قبل شوي. طيب هاي sustain target، لا ما بيهمني هذا الحكي. هناخذ هاد، حقول له اعمل لي heal هون. هذا حيروح حيضرب هون. طيب هذا attack بالسهم على مين؟ على هاد، وهاد على هاد، وهون خالصين. طيب هاد حنعمل taunt. خليه بس يضربه هون، وهو بما انه سهم فما حيقدر يضرب كتير بعيد. لسه قتلني. Morale is very low. وهيك تدمرنا وخسرنا بالحرب. ويا لهول ما حدث. Retreat, surrender. اهرب اهرب اهرب، ماتوا رفقاتك كلهم. ممكن نعمل retry. Close. وهيك دمرت احلامنا كلها. طبعا اذا بدنا نطلع ال heroes هدول حتلاقيهم هون. هذا ruler in the void for 3 turns، حيرجع يطلعوا هيك، بس حيكون صعب كتير اني ارجعهم. ممكن نرفع ال hero cap مشان نجيب نجيب واحد جديد اللي هو هذا Aster Goldheart، نجيبها تجي تساعد مع اسلحة قوية شوي، يعني هي قوية شوي. Ascension Prophet عندها morale عالي وهكذا. حنعمل لها recruit، هذه هون جاهزة مع الجيش كامل وهكذا. بس اظن يعني وصلت فكرة ال game، لانه هلا هيك فعليا نحن دمرنا وصعب نرجع شوي لانه حيكلفنا كثير انه نرجع. بس يعني وصلت فكرة ال game، خلينا نعتبر انه فزنا، نعتبر انه خسرنا، مو قضية. المهم شكرا كثير، لا تنسوا تعملوا like و subscribe و share، بشوفكم بعدين، سلام.